اليوم فعلا قضية مسيحيي الشرق الأوسط بتستاهل أنه يتم تسليط الضوء عليها من كل حدب وصوب. فكيف إذا كان اليوم المجتمع المدني ومؤسسات دولية عم تسعى للاهتمام فيهم، ولما أكثر شيء بنحكي عن مسيحيي الأطراف كنا عم نحكي عن عكار، عن طرابلس، عن البقاع، عن الجنوب، كمان مسيحيين لبنان الموجودين بهالمناطق بحاجة لاهتمام. ولكن الحقيقة فوجئنا بأنه في عنا الاس او اس كريتيان دوريان موجودة عنا بطرابلس يلي هي العاصمة الثانية للبنان. اليوم بيسوى انه الاعلام يصوب البوصله تجاه هيدي المدينه ويقول انه شو عم تعمل هيدي المؤسسه تجاه مسيحيي طرابلس، لانه هي في مرحله من استكمال خطتها بطرابلس لتنتقل لعكار وباقي مناطق الاطراف بلبنان. اليوم رح نسلط الضوء على هالموضوع ونستقبل مسؤول عن الاس او اس كريتيان دوريان بلبنان هو لويس بيرو، شيف دو ميسيون ليبان. وكمان رح نستضيف السيده مايا حبيب حافظ اللي هي ناشطه اجتماعيه وهي عم بتدير الامور واقعيا على الارض بلبنان، طبعا بالتنسيق مع المؤسسه، ولكن هي الى الدوله الاساس في انه حامله بداخلها هم المسيحيين. ست مايا انا بدي رحب فيكي عبر تيلي لوميير. اهلا فيكي ليا. كمان بدي رحب بمسيو لويس بيرو بلبنان وخصوصا بتيلي لوميير ونورسات. نحن بنتشرف انه نكون معكم بتيلي لوميير ونورسات، يعني بنحس هيدا بيت كل انسان مسيحي بلبنان، وشرف لنا وللوي ولإلي نكون معك. ست مايا، بعرف تواضعك وبعرف المحبة اللي بتكنيها لكل المسيحيين من دون استثناء، حتى المسلمين، يعني أنتم عم تشتغلوا على خط موازي ومساواة بين كل الطوائف، ما عندكم تمييز. ودايما بكل الحالات الإنسانية اللي بيعانوا منها المسيحيين دايما بتكون ست مايا بالطليعة لحتى تقول نحن حدكم، نحن إلى جانبكم. ليش أطلقتوا هالفكرة بطرابلس؟ هل لأنه طرابلس فعلا مهددة بالخطر لأنه حالة الفقر تبعيتها ما دون الصفر؟ يا ليا، بتعرفي انت طرابلس مدينه العيش المشترك، ونحن عايشين بطرابلس باخوه مع اخواننا المسلمين، وهيك تربينا وكانه نحن بذات البيت معهم وذات المدينه، وهي مدينتنا، يعني بالنتيجه مدينتهم ومدينتنا، نحن ما بنحس في فرق بيننا وبين اخواننا المسلمين. بس في وضع استثنائي لمسيحيي طرابلس. المسيحيين يلي بقيوا بطرابلس ما تركوها، يعني فينا نقول انه طبق بينتموا لطبقه محتاجه. في عنا كثير محتاجين بطرابلس المسيحيين، ونحن كمسيحيين بتعرفي يعني اول شغله لازم نعملها هي انه نساعد بعضنا. وانا باستكمال للدور يلي كان عم يلعبه الوالد من قبل، وهو هلا بحكم شغله وما قدر. نعم، اخذت يعني على عاتقي انه انا ارجع اهتم بمؤسسه الطوارئ يلي هو كان رئيسها، وصرت انا عم بهتم فيها هلا، وركزت على الوضع المسيحي بطرابلس، لانه المسيحيين ضلوا فتره بطرابلس ما عندهم مرجعيه بقلب طرابلس. نحن جربنا نرجع نفتح هالبيت ونستقبل الكل، وكنت بصدفه اني تعرفت على الاس او اس كريتيان دوريان ببيروت، وسلطت الضوء على وضع المسيحيين بطرابلس، وقلت لهم ليش ما بتجوا على طرابلس تساعدوا اللبنانيه المسيحيه يلي بعدهم عايشين بطرابلس ويلي بحاجه عن جد لمساعده. عندنا ناس عن جد ما بتصدقي انه يكونوا بهالوضع الفقر والحاجه. بقى نحن مع الاس او اس جينا معهم على طرابلس، عرفناهم على طرابلس، برمنا على الرعيات، كل الرعيات الموجوده بطرابلس، وشافوا مع الخوارنه الرعيه ومع الكل انه شو وضع المسيحيه، وبلشنا نعمل زيارات بالبيوت لهالمسيحيين المحتاجين. يكونوا اوقات بيكونوا ليا بحاجه لزياره مش اكثر، لصلاه معهم، اوقات بنروح نقعد عندهم بنصلي معهم، بس ما بيكون بدهم حاجه، اوقات ما بدهم مساعده ماديه. بتعرفي الاوقات بس اذا بتروحي بتزوريهم، بتقعدي معهم، تاخدي معهم فنجان قهوه وبتصلي معهم، بيكونوا ما بدهم اكثر من تعزيه كبيره، تعزيه لهم، بحسوا انه في حدا عم يسال عنهم، عم بيجي لعندهم على البيت يقعد معهم. ونحن هيدي الميسيون تبعيتنا، الميسيون تبعيتنا هي انه نخلق كمان دليان، روابط بين المسيحيين يلي عم يجوا، هدول الشباب عم يجوا يتركوا بيوتهم، يتركوا عيالهم، يتركوا جماعتهم، اوقات يتركوا شغلهم ويجوا يتطوعوا، هن متطوعين، يتطوعوا ويجوا يساعدوا المسيحيين يلي موجودين بالشرق، لانه لبنان بلا مسيحيه الاطراف ما بيعود لبنان.
انا بالنسبه لي وبالنسبه لهم كمان. لما شافوا طرابلس مسيو لويس واكيد الاعضاء الفولونتاريه اللي حضرتك ذكرتيهم ست مايا، شو اخذوا انطباع عن المدينه؟ هن حبوا يعني وقعوا بحب طرابلس مثل ما نحن عايشين طرابلس. انا فيني اقول اني عايشه طرابلس، يعني انا ما فيني، يمكن شهادتي مجروح عليها لانه انا طرابلس مدينتي، بيتي، عائلتي، يعني انا بنتمي لطرابلس مع اني عايشه ببيروت، بس مدينتي هي طرابلس يعني. وهن حبوها مثلنا وحبوا هالطيبه يلي بعد انت بتعرفي عند اهل الشمال واهل طرابلس خاصه، كلهم مش بس المسيحيين، عم بحكي هلا عن كل طرابلسي، عندنا نحن هالطيبه بعد، وهن حسوها لمسوها وصاروا عايشين طرابلس وصار بدهم يروحوا، وهلا عندهم بروجي انه يفتحوا انتين بطرابلس. نعم. مشان يضلوا موجودين كل الجمعه هون. انا بدي اياكي توجهي له السؤال لمسيو لويس بيرو، شو هي الاستراتيجيه اللي ممكن يعملوها بطرابلس، وشو العبر اللي اخذوها من هالمدينه اللي مرق عليها كمان كثير تيروريزم وجولات عنف كثير كبيره، وبعدها صامده بتراثها باثارها بمحبه شعبها وبهالعيش المشترك اللي بيجمع ابنائها. Louis, elle vous demande quelle est votre impression et quelle est la stratégie de l'association après votre action à Tripoli pendant un an, surtout cette ville qui a été meurtrie par le terrorisme, par tous ces conflits qui ont été et qui a gardé cette authenticité, ce vivre ensemble avec nos frères musulmans. Et comment vous avez senti, quelle est votre stratégie future pour Tripoli? Alors nous, ça fait effectivement un an qu'on s'est implanté dans Tripoli, donc qu'on travaille avec l'association SOS Chrétiens d'Orient à Tripoli et avec les volontaires chrétiens qui nous aident bénévolement, donc des jeunes de Tripoli qui acceptent de travailler avec nous pour aller rendre visite à ces familles. Nous, le premier constat qu'on a eu, c'est que c'était des familles qui étaient extrêmement pauvres, plus pauvres que celles qu'on visitait déjà à Beyrouth. Je ne sais pas s'il faut laisser traduire. انه لما شافوا طرابلس يمكن تاثروا لما شافوا في عائلات مش بس فقيره، يعني افقر من درجه الفقر، وهيدا الشيء يعني اعطاهم دعم تيشتغلوا اكثر وتاثر كثير كبير. Et donc ce sont des familles qui sont pour la plupart plus pauvres que celles qu'on a pu visiter. Et donc le constat qu'on s'est fait, c'est que c'était une ville qui, par le passé, avait 30 à 40%, voire 50% de chrétiens. Tout à fait. Aujourd'hui, il n'y a plus que 10% de chrétiens à Tripoli et ce sont tous, en très grande partie, des familles qui sont très pauvres, esseulées, parfois oubliées, et qui d'ailleurs, pour la plupart, auraient voulu partir mais n'ont pas pu partir justement de fait de leur seuil de pauvreté. Et donc nous, on a décidé d'aller rencontrer ces familles pour justement montrer que des Français, des jeunes Français pensent à eux, montrer qu'elles ne sont pas oubliées. Et surtout, notre rôle principal finalement, c'est de recréer ce lien, de montrer tout simplement que ces personnes, bien qu'esselées, des jeunes Français viennent les voir, vont se déplacer, venir de France pour aller les rencontrer dans leur misère pour beaucoup. Voilà. Donc nous, c'est vrai que le constat qu'on a eu, c'est que c'était peut-être l'une des villes du Liban où on a vu la pauvreté la plus importante chez les chrétiens, alors que c'était une ville qui avait, c'était l'une des villes où il y avait le plus de chrétiens, parce que bon, c'est vrai que c'est la deuxième plus grande ville du Liban, mais c'est une ville dont les chrétiens sont partis et vers lequel aujourd'hui on estime qu'il est véritablement important de s'implanter, puisque justement c'est la deuxième ville la plus importante et que les chrétiens ont véritablement besoin de notre aide. يعني فعلا مؤسف الشيء اللي عم بيقولوا انه هي مدينه بتعتبر ثاني مدينه اكبر بلبنان بعد العاصمه بيروت، وفيها اليوم 50% من المسيحيين يعني بقوا بهالمدينه نتيجه الفقر. بالفقر سينو ما كانوا بقيوا، كانوا عم بيقولوا انه كانوا قدروا راحوا، يلي بقيوا استقروا. ونحن ليه نحن الهدف تبعنا انه هالمسيحيين يلي بقيوا ما يتركوا بقى، يضلوا موجودين بطرابلس، ونحن مشان هيك بدنا نشتغل بالتعاون مع الاس او اس كريتيان دوريان لحتى يضلوا بطرابلس.
كيف بدهم يضلوا، اذا بتخلقي لهم فرص عمل، اذا بتخلقي لهم نشاطات تقدر تخليهم يضلوا. يعني نحن هلا عنا عم ندرس بروجيات مع الاس او اس بالتعاون معنا نحن وياهم، لحتى نقدر نخلق بروجي يقدر يخلي هالمسيح يعني يقدر يوظف اكثر عدد ممكن من المسيحيين الباقيين هونيك، حتى الستات يلي ببيوتها نقدر نخلق لها شغل هن وببيوتها يشتغلوا مشان يقدروا يضلوا يتعلموا مهنه. يتعلموا مهنه. هيدا نحن اللي عندنا يعني هلا هيدي الاتاب الثانيه، اذا عم تقولي الاستراتيجيه اللي بدنا نعملها، هيدي الاتاب الثانيه اللي بدنا نشتغل عليها. مش رح نضل على هالزيارات رح تكمل بالبيوت اكيد، ورح يمكن تتفرق تبلش تظهر من طرابلس، لانه بتعرفي انه في مسيحيين كثير تركوا طرابلس، هن من طرابلس تركوا، طلعوا صوب مجلية، طلعوا صوب دهر العين، بس كمان هالمسيحيين هدول كمان بحاجه لمساعده. شو ممكن تعملوا لهم؟ نحن ديجا هلا يعني غير الزيارات عندنا مشروعين 3 عم ندرسهم، وقتها يصير الشغل يعني يصير المشروع كونكري بين ايدينا ونقدر ننفذه ونعلن عنه. يعني مثل انشاء مؤسسات لتوظيف وخلق فرص عمل، خياطه، طبخ بنقدر نعمل مراكز يعني لحتى يضلوا يتعلموا مهنه ويضلوا موجودين. بدي اياهم، نحن بدنا اياهم، يعني هدفنا. يعني بتعرفي لبنان رساله، ما هيك قال قداسه البابا، لبنان رساله، واذا المسيحيين ما بقيوا لبنان رح يعني ما بيعود عنده بقى دور، خلص بيروح الناتور تبعه بتروح. وانا بدي اعمل كل جهدي اللي بقدر اعمله. هلا انا شخص بس عم نتعاون معهم كمؤسسه لحتى نقدر نفرجيهم انه نحن معهم. ما تتركوا طرابلس بلاكم ما بتعود طرابلس. شو الصوره يلي نقلها لويس لفرنسا؟ لانه كان عم يحكي انه هدفهم يبرهنوا للشعب الفرنسي كمان انه هيدا الشعب اصيل متجذر، عنده ارث، عنده حضاره، عنده ثقافه. حرام يكون فقير، حرام يكون بعد في عنا اليوم عائلات بهالدرجه من الفقر اللي عايشينه. مش مسموح تكون في عائلات هالقد متروكه، هالقد فقيره، هالقد وحده، هالقد ما حدا بيسال عنها. يعني انا من سنه لهلا عم نزور هالبيوت، اوقات بفوت بقول معقول انه هالناس ما حدا عم يسال عنهم. طيب انه طب كيف عايشين بهيك فقر بهيك؟ اذا بتفوتي ليا معنا بدي اخذك شي نهار في الاحياء الفقيره زي لا بس بتروحي على بيوت ما بتصدقي، يعني البيوت مش صالحه انه يعيشوا فيها، من الرطوبه، من الشتاء بتفوت عليهم، من البرد، البنى التحتيه كلها منا صالحه بالاحياء القديمه. انه يكون مسموح. هيديك الجمعه فتنا عبيت، صار عندنا كاء واثر فيهم وفيني، ورح نضل متابعين، وكل جمعه رح نرجع نروح لعندهم يلي هن 2 أورفلان ايتام متروكين، توفوا اهلهم من 3 سنين، ومتروكين وحدهم ببيت، ما عندهم شيء، ما عندهم حدا. البنت ما بتظهر ما بتقوم من التخت، لانه خيا بيروح بيظهر بيجرب يلاقي شغله صغيره يعملها ليقدروا ياكلوا. اوقات ما كانوا ياكلوا، اذا جوعانين ما يقدروا ياكلوا. مسيحيين بطرابلس بمنطقه المينا ما يقدروا ياكلوا اذا جوعانين. اوقات كانوا ما كنا نعرف فيهم، هلا تعرفنا عليهم وقلت لها ما فيني اقول منني لانه ما بدي، قلت لها نحن حسبينا نحن مثل الزيق عليك، هلا مش رح نتركك، كل جمعه رح نروح لعندك. وعندي مشروع لها بلشنا نعطيها، وتعرف تحب تعمل جاتو، تحب تعمل حلوه هيك بوتي فور وهيك. هلا انا اول خطوه عملناها انه جبنا لها مع الاسوسياسيون معدات لتعمل، وصيناها على كيك لبكره، وبكره حلو. نهار الخميس رايحين لعندها لحتى ناخذ الكيك واكيد بدنا نحن مش رح نتركها، وعم نساعدها، ورح نجرب نلاقي لها شغل هي وخيها. يعني لهالدرجه اثروا فيهم انه رح يمكن يعملوا ريبورتاج عنهم. هيدا اكزامبل، مثل صغير من يلي عم نشوفه بطرابلس. بدي اساله هل رح يتابعوا كمان هيدي الخطوه؟ يعني مثل ما كنا عارفين رح تنتقلوا من اكثر من طرابلس، يعني لعكار، لباقي المناطق اللبنانيه، لحتى كمان تقدروا تدرسوا حاجات اهالي هالبلدات، تقوموا كمان باعداد مشاريع مثل ما هلا مشاريع طرابلس سوف تبصر النور. Louis, est-ce que l'association après Tripoli et après l'installation de la future antenne à Tripoli compte aussi un peu diversifier ses actions dans les alentours, dans les petits villages qui sont à côté de Tripoli, comme Akkar, comme on a dit, Benjlaïa, Dahr el-Ain, pour monter vers les autres familles chrétiennes qui se sont déplacées de Tripoli, ou bien des familles qui sont originaires de ces villages. Actuellement, par exemple, nous, on travaille
on travaille sur 2 villes, donc autres que Beyrouth, où on est de façon permanente. Donc dans le nord, Akka, et dans le sud, Armèche. Et avec ces présences dans ces villages, en étant de façon permanente dans ces villages, cela nous permet de rayonner à travers les volontaires qui y sont présents dans les différents villages qui sont aux alentours. Et c'est effectivement l'intention qu'on a de faire avec Tripoli. C'est qu'une fois qu'on aura une antenne permanente avec des volontaires qui seront là toute la semaine, ils pourront ainsi avoir le temps déjà de suivre les familles qu'on visite déjà à Tripoli même, mais aussi d'aller élargir leur action à travers les villages qui sont aux alentours. Déjà, actuellement, on ne s'est pas restreint à un seul quartier. On travaille à Kobe, on travaille à Zarlé, زهرية بنشتغل بالزهرية بالقبة في مرمرون ونطخبية مينا. بتعرفي انه كان في 7 عيال مسيحية عايشين بعدهم بجبل محسن مثلا؟ ما حدا بيقدر، ما كانوا عم يعيشوا خط تماس كمان بالاحداث، حتى بوقت المعارك وهيدا ضلوا عايشين بجبل محسن، ما حدا سأل عنهم اكيد. نحن مع الاس او اس طلعنا لعندهم، عرفنا انهم موجودين، لانه بتعرفي وقت تزوري ليا من عائله لعائله بيقولوا لك هون في بعد، يعني صرنا هيك بالاول فوالا. نحن بالاول اخذنا الاسماء اكيد من الخوري، من الرعيه، من كل الكنايس، يعني من الاخوار نعطيونا، بس بعدين بصيروا العيال بيقولوا لنا، واكتشفنا انه في 7 عيال مسيحيين بعدهم قاعدين بجبل محسن بس عايشين، ما بعرف كيف قادرين يعيشوا بعد. ونحن كان بدي اقول مثل ما الناس شغلي يقولها، انه نحن مش انه بنروح بنزورهم مره، بنروح مره وبنرجع بعد 2 3 بنرجع مره ثانيه لعندهم، مش انه نحن جايين نعطيكم مساعده ماديه كرتونه فيها اكل وكرتونه، ولا نحن لليان التواصل معهم، نرجع نسال عنهم، اوقات بنسالهم شو الحاجه، اوقات في دي زوان سبيسيفيك، حاجات معينه بيكون بدهم اياها غير هيدا الاكل، اوقات بيكون في شوفاج، بيكون في مروحه كمان او علاج صحي. هلا عندنا مشاريع بدنا نتفق ان شاء الله نقدر نتفق مع مستوصف نقدر كمان نساعدهم، نقدر نعطيهم، نقدر نبعثهم على مستوصف معين بطرابلس يقدروا يعملوا العلاج فيه، او يعني عندنا مشروع كمان هلا ما عم بقدر احكي عنهم لانه بعد ما صاروا اكيدين، بس وقت يتاكدوا اكيد نحن بتواصل معكم بنعطيكي خبر. ست مايا، أنا بدي أشكرك على حضورك معنا، أكيد رح نشوفك كثير بلقاءات خصوصا بالمدينة، رح نعمل جولة نحن وياكم، والله يعطيكم ألف عافية على هيدا العمل الإنساني، هيدا شمالنا ومحط أنظار كل الناس ومحط للحجاج والسياح بكل أصقاع العالم، بيسوى اليوم نهتم فيه. ميرسي كثير على استضافتك لنا، وإنك عم تسلطي الضوء على شغلنا، وإن شاء الله بنرجع بنشوفك عن قريب. شكرا لك ست مايا، ميرسي بوكو لويس.